السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي طلبة وطلاب برايمري 4، أهلا وسهلا بكم. Today إن شاء الله we'll complete part 3 on the revision. يلا بينا، هنلاقي الشيت موجود عندنا في أسفل الفيديو. ممكن نبدأ نجهز الشيت ونحله مع بعض. النهارده يبقى عندنا حاجة صغيرة بس بنكمل بيها بقية البارتس اللي كانت فاضلة معانا، أو بقية أشكال الكويستشن اللي كانت فاضلة معانا اللي ما قلناش في بارت 1 وبارت 2. يلا بينا نبدأ نحلها سوا. Question number 1 match. من ضمن الانواع يا ولاد الكويستشنز المهمه جدا ممكن ان شاء الله جينا في الاكزام موضوع الماتش دوت. مهم جدا تركز وانت بتعمل الماتش، ما تلخبطش نفسك، ركز كويس فيهم. For the first، لو انا معايا 4 مليار روح دور على طول على النمبر اللي عنده 4 مليار وبعدين 683 مليون 17,918. ايوه برافو عليك، وهي فعلا نمبر 3. ممكن نكتب جنبيها النمبر وممكن نعمل الماتش، وان كنا بنفضل تكتب النمبرز جنبها احسن عشان تبقى باينه على طول في الكوركشن. letter B. The digit 5 is in the 100 million place. نروح ندور فين ال 5 اللي واقفه في ال 100 مليون. قال لي يا مستر نمبر 1 ما فيهاش اصلا 5، يفضل معايا نمبر 2 نمبر 4، وطالما انت عاوز 100 مليون فتبقى موجوده عند نمبر 4. The next 9 millions and 5,000. 9 millions and 5,000 عاوزين نعمل لها باي 10. طب ما 9 مليون يا مستر لما نعمل لها باي 10 هتكون كام يا ولاد؟ ايوه هتكون 90 مليون، وال 90 مليونز عندنا اللي هي نمبر 2. The next 386 مليون اللي هي نمبر 1. The next ممكن يجي لنا كمان يطلب منا شكل composed and decomposed. composed and decomposed. كنا خدنا يا ولاد الفورمز اللي هو الوورد والستاندرد والاكسباندد فورم، عندنا كمان الكومبوزد والديكومبوزد. كل اللي انا بعمله في الديكومبوزد ان انا بكتب النمبر زي ما هو، بس بنعمل له باي البليس بتاعه او الفاليو بتاعه هو واقف فين. فبنيجي نقول ان انا عندي ال 7 هنعمل لها multiplied by 1 مليار. then 4 by 100,000 ولا 100 مليون؟ برافو عليكم 100 مليون plus 5 by 10 مليون plus 3 in مليون. برافو excellent. plus another 3 in 100,000. طب كل ده نكتبه يا مستر في الاكزام؟ لازم طبعا، ما نسيبش حاجة. وبعدين ال 6 في ال 10,000 plus 1 by 1000 plus 2 by 100 plus 1 by 10 and the last one it's 4 by ones. وكده نكون خلصنا شكل الايه الكومبوزد and decomposed. question number 3. كمان من ضمن الافكار اللي ممكن تجي لنا في الاكزام ممكن يجي لنا problem solving. problem solving يكون في question عن البلس او الباي او الماينس او البريمتر والاريا اللي احنا خدناهم. اوكي، فبندرب نفسنا عليهم، فتعالوا ناخد examples عليهم ونشوف كده الاخبار ايه. The first, a factory produced 2,879 toys in 1 week. The next week, the factory produced 3,267 toys. Find the difference. Find the difference between the production in 2 weeks. طب عشان نجيب الديفرنس يعني هنعمل ايه يا مستر؟ يعني نعمل minus. So 3,267 minus 2,879. ويلا بينا نعمل لهم minus. 7 minus 9 قال لي can't be. So 7 becomes 17 and 6 becomes 5. So 17 minus 9 equals كام يا حبايبي؟ أيوة برافو عليكم، أدي ال 8. بعدين 5 minus 7 can't be تكون 15. So 15 minus 7 equals 8.
and 1 minus 8 can't be, so here 2 and here 11. 11 minus 8 equals 3. So the difference between the first week and the next week is 388. The next, ant colony A has 32,425 male ants. If the colony has 74,319, how many ants are female؟ بيقول الانت colony كله فيه 32,425 male بس كذا، لكن الكولوني كله التوتال نمبرز ليهم كلهم 74,000. يبقى انا هاخد ال 74,000 اللي هو النمبر بيج نمبر write it up ونعمل الانت here 32,425. طب وهنا عاوز اجيب الفيميل كام؟ ممكن نعمل مكانه اكس، ولو حبينا نجيب الاكس كل اللي انا هعمله هنعمل النمبرز up and down make minus. So we start to do minus between them. So 9 minus 5 equals 4. This 3 becomes 2 and 1 becomes 11. So 11 minus 2 equals 9. 2 minus 4 can't beat, here 12 and here 3. So 12 minus 4 equals 8. 3 minus 2 equals 1. And 7 minus 3 equals 4. So the answer will be 41,894. The next one, write in standard form. standard form هو مديها لي يا مستر لتر ايه؟ مديهاني بالوورد وعايزني احولها بالستاندرد. يعني ايه ستاندرد؟ يعني بكتبها بالديجيتس عادي خالص. فبيقول لي عاوزين 1 مليارد، ادي ال 1 مليارد then 9 chairs don't forget 15. ال 15 ولا في المليون ولا في الثاوزند، ده 15 عاديه. نروح كاتبين ال 15 في الاخر خالص عند التنس والوانس. and all this missing number write zeros. Okay, the next 5 by 1 million plus 2 by 1000 plus 4 by 10. نعمل ايه يا مستر؟ ده شكل الديكومبوزد. ادي ال 5 in million كوما put 6 chairs عشان تكون جاهز. طب بعدين ال 2 by 1000 يبقى دي ال 2 في ال 1000 اهي، وبعدين ال 4 by 10 يعني ال 4 في التنس ديجيت، وننزل الباقي عندنا ايه؟ zeros. Question number 6. Which in these digit in tens place and which one in 10,000 place? The digit in tens place, it's a 3. So write here 3. But in 10,000 it's 6. برافو عليكم. 10,000 فعلا هو مين؟ is 6. ما ننساش places ones, tens, 100, 1000, 10,000, 100,000, then million. The next, a television cartoon movie begins at 7:15 p.m. and ends at 10 p.m. Find the elapsed time. والelapsed time يا ولاد احنا عندنا الفيلم دوت بدأ 7 and 15 وخلص at the end at 8 and 10 minutes. طيب عاوز يجيب الelapsed time ما بينهم قد ايه؟ الوقت اللي خدناه ما بين ده وده خدنا وقت قد ايه؟ فكل اللي انا هعمله ما بينهم بنعمل subtract. هنعمل ايه؟ subtract. ويلا بينا كويس عشان نراجع الماينس تاني في موضوع الاورز والمينت. في حاجه مهمه جدا، لما اجي اعمل ماينس للمينتس لازم يكون المينتس up greater than the minutes down. يعني ما ينفعش اعمل 10 minus 15. طب نعمل ايه يا مستر؟ قال لي نعمل borrow 1 hour. So 8 becomes 7. طب وال1 hour لما تروح لل10 تروح بايه؟ قال لي هتروح ب 60 minutes. يبقى كل اللي انا هعمله ان ال 10 دي becomes كام؟ قال لي 70. Then 70 minus 15 equals 10 minus 5 equals 5 and 6 minus 1 equals 5. Yes, right. And 7 minus 7 equals 0. So that television cartoon take 55 minutes. يبقى خلي بالنا حبايبي لما نيجي نعمل ماينس لازم يكون النمبر up in the minutes greater than the number down، ولو مش اكبر بنعمل borrow 1 hour. ال1 hour لما بيجي عندنا بيكون كام؟ 60 minutes.
Question number 8. Ahmed bought 5 meter 50 centimeter of cloth. He made a trousers by 2 meter 25 centimeter. What is the length of the left clothes؟ عاوزين نعرف الليفت قد ايه، اللي باقي معانا كام. فكل اللي نعمله طيب 5 متر and 50 سنتيمتر، كلنا عارفين المتر فيه كام؟ ايوه برافو عليك، وفيه 100 سنتيمتر، فتبقى ال 5 متر and 50 becomes 550. The next one 2 متر 25 هتبقى 225. ولو حبينا نعمل ماينس ادي 550 ماينس 225 ونبدأ نعمل لهم ماينس. 0 minus 5 قال لي can't be. So 5 becomes 4 and 0 becomes 10. So 10 minus 5 equals 5. 4 minus 2 equals 2 and 5 minus 2 equals 3. So the remainder will be 300 or 3 meter and 25 centimeter. وكده نكون حلينا الكويستشن. ركز كويس وتحل البروبلم سولفنج. يا ترى احنا بنستخدم بلس or minus. Question number 9. Question: use the line plot to answer the following. اللاين بلوت زي ما اتفقنا قبل كده ان هو في كذا حاجه مهمه جدا لازم نركز فيهم. نمبر 1 الكي اللي احنا بنستخدمه ان كل اكس عندنا موجوده ب 2 student، وعلشان كده لو لقينا لاين واحده بس كده دي معناها 1 student. فمهم جدا تركز في الكي عندنا بنستخدم ايه. تاني حاجه مهمه جدا هو السكيل، والسكيل لما يجي يقول لك what is the scale for this line plot، السكيل يعني كل مره النمبر دوت بيكبر قد ايه. اوكي، فمعانا 12 becomes 14 14 becomes 16 16 becomes 18. يبقى كل مره بيكبر كام يا مستر؟ قال لي 2. احنا كل مره بنعمل بلس 2. طيب how many students got 16 marks؟ فنروح عند number 16 and count the student، هنلاقي عندنا في 2 1 so it will be 2 plus 1 equals 3 students. The next one, how many students got less than 14؟ اللي جابوا less than 14 هم الحبة دولت. هو مش عاوز اللي جابوا 14 وعاوز اللي جابوا less than 14، فأقول له برضه هم طلعوا معانا 2 plus 1 equals 3. مهم كمان نركز في التايتل. لو سألني عن التايتل فنقول له marks of students in an exam. Question number 10. Find the area and the perimeter of each of the following figure. يلا بينا نجيب الاريا والبريمتر ونرجع نفتكرهم تاني بعد ما اشتغلنا عليهم في بارت 1 وبارت 2. يلا نفتكر تاني الرولز ليهم. الاريا of square بتكون side by side. area of square side by side. يعني كل اللي انت هتعمله هنعمل 6 by 6 تطلع معانا equals 36 سنتيمتر سكوير. فالاريا بيطلع سنتيمتر ايه سكوير. طب لو عايزين نجيب البريمتر كل اللي بنعمله في البريمتر بنعمل 6 plus 6 plus 6 plus 6 or 6 times 4 equals 24 سنتيمتر. letter B. لو معانا 3 سنتيمتر و12 سنتيمتر وحبينا نجيب الاريا of rectangle، فالريكتانجل عندنا length times width يعني equals 12 times 3 so it will be 36 سنتيمتر سكوير. طب لو حبينا نجيب البريمتر قال لي يا مستر البريمتر اوف ريكتانجل يا اما length plus width plus length plus width. ده مهم جدا تعرفه عشان خاطر الايه الرول بتاعتنا في الاكزام. ممكن تجي لنا choose the correct answer او length plus width by 2 or 2 by length plus 2 by width. كل دوت صح بالنسبة لمين؟ البريمتر. فقال لي ممكن نشتغل على 12 plus 3 multiplied by 2. 12 and 3 becomes 15. 15 by 2 equals 30 centimeter. Number 11. Write an equation for each comparison statement. Use a letter to represent the unknown
solve the equation. مهم جدا يا ولاد في الكويستشن دوت تدرب نفسك على حاجتين. هو طالب منك تكتب الايكويشن الاول وبعدين solve the equation. يبقى خلي بالك هو عاوز تعمل solve على طول ولا طالب منك الاول write the equation. take care about it. A number is 6 times greater than 5. طيب نعمل ايه؟ هنعمل الايكويشن. فبقول له طيب 6 times greater than 5، يعني كل اللي هنعمله نقول كده 6 times 5 equals، ثواني انا هكتب equation ما تستعجلش، يعني ممكن الاول اقول equals a وبعدين هاجي اقول له بعد كده ان ال a عندنا ديت equals 30. The next 40 is 5 times more than a number. So 40 is 5 times more than a number. أنهي number بقى يا مستر؟ شفتوا أنا قريتها إزاي عملتها إزاي؟ يبقى 40 is 5 times، عملنا 5 multiply. multiplied by what بقى يا مستر؟ نكتب أي حاجة وليكن letter B. يبقى أنا كده عملت الإيكويشن اللي هو عاوزها، وبعدين أصحابي الشاطرين يقولوا لي إن 5 by 8 هي اللي equals 40. The next, Henny bought 4 mobiles. The price of each mobile is 3,000. So how much did Henny pay? Henny هيجيب 4 mobiles. Price of each one it's 3,000. نعمل ايه؟ قال لي يبقى احنا عاوزين نجيبهم، يبقى حاجة من الاتنين، يا اما نقول 3,000 plus 3,000 plus 3,000 plus 3,000. يجي واحد من اصحابي يقول لي طب وليه كده يا مستر؟ طب ما الاسهل نعمل multiply، لان البرايس اوف ايتش ب 3,000 هم 4 موبايلز، نعمل لهم multiply. وزي ما اتعلمنا يا اولاد في المالتيبلاي بنعمل ايه؟ لو في زيروز عندنا take zeros out وبعدين يتبقى معانا 4 by 3 equals 12. يلا بينا نحل ماتش تاني. ماتش بقى المرة دي بيدربني على أفكار تانية مختلفة. مين بقى؟ اللتر بقى والكيلومتر. يلا نبص على اليونت. طيب 3 لتر فيها 3000 ملي لتر. 3 لتر فيها إيه؟ 3000 ملي لتر. طيب ذا نيكست معانا 3 كيلومتر. 3 إيه؟ كيلومتر. يطلعوا معانا بهاو ماني متر؟ يطلعوا معانا 3000 متر. The next one, the area of a square of side length 3. لو حبينا نجيب الاريا of a square يعني هنعمل side by side، يعني 3 by 3 equals 9. يبقى يطلع معانا الانسر 9 سنتيمتر سكوير. اوكي يلا the next 3 by 1000. برافو عليكم على طول equals 3000. The next, a bag of seeds weighs 2 kilogram. What is the weight of this bag in gram؟ يعني عاوزين نعرف ال 2 كيلوغرام فيهم how many gram. ودي يا ولاد اتدربنا عليها كتير وعرفنا ان الكيلوغرام عندنا فيه 1000 جرام. الكيلوغرام فيه قد ايه؟ 1000 جرام. فال 2 كيلوغرام تطلع معانا 2000. 2 كيلوغرام تطلع معانا كام؟ 2000. يبقى احفظ الكيلوغرام فيه 1000 جرام، كيلومتر فيه 1000 متر، ال1 لتر فيه 1000 ملي لتر. The next, if the tour starts 1:45 p.m. and lasts 50 minutes, so at what time does the tour end؟ يا ترى هيخلص امتى؟ يعني هو start at 1:45 وقال لي يا مستر هياخد معانا كمان 50 minutes، يبقى what is the end؟ يبقى اكيد هنعمل بلس، لان انا معايا ستارت وهنمشي شويه لغايه ما اجيب الاخر، يبقى هنعمل لهم بلس عشان التايم دوت ايه يكبر معانا، ونبدا نعمل لهم بلس. فقال لي ان 5 بلس 0 equals 5، 4 بلس 5 equals 9، وادي ال1 اهي. بس اتفقنا ان ما ينفعش اول ما الاقي المينتس عندنا more than 60 لازم اشيل 60 minutes على طول منهم واخليهم 1 hour. So this number will be 2 and 35 minutes. يعني شلت من ال 9 6 becomes كام؟ 3. So the time finish at 2 and 35 minutes. The next, write the time in two ways. ونكتب التايم عندنا number 1
بنبدأ بالسمول هاند اللي هي ال 8 واللونج هاند عند ال 2 فكنا بنعمل كاونت 5 10 يبقى دي 10 minutes. يبقى السمول هاند بيمسك النمبر من جوه واللونج هاند بيشوف المينتس اللي هم تيبل 5 اللي موجودين معانا. So it's what? How can we write it? We can write it's 10 past 8. It's 10 past 8. Okay? Then next one. يلا السمول هاند هنا فين؟ 5؟ لا يا اصحابي دي مش 5، دي لسه ما وصلتش لل 5، دي فاضل لها شويه عشان توصل لل 5، يبقى اقول له دي لسه عند ال 4 وال4 مع ال 8 هنا توصل عندي كام؟ قال لي we count the table 5 so 5 by 8 equals 40. Okay so it's what? How can we write it? ممكن نقول برضو 40 past 4 تبقى صح. او في كمان اتعلمنا كمان ان انا ممكن امسك النمبر in the opposite، نيجي نقول هنا 5 10 15 20 واقول له ان هي فاضل لها 20 minutes to 5، فاضل لها 20 minutes عشان تبقى كام؟ 5. يبقى نعملها 20 to 5 او 40 past 4. يبقى 20 to 5 or 40 past 4. Match the cards that have the same result. اوكي يبقى الاول انا هطلع الريزلت ونشوف مين فيهم عنده the same result. The first 235 by 0 equals 0. Any number by 0 equal 0. يبقى دي هيطلع معايا عند نمبر كام؟ 4. دي الفيرست. The next 235 by 1 equals 235 يا مستر. يبقى this letter B. The next 23 plus 17 اللي هي 17 plus 23 وديت اللي هي اسمها الكوميوتيتيف. اسمها ايه؟ كوميوتيتيف. اللي بعده 23 plus 0 equals 23. 23 plus 0 equals 23. The next the smallest prime number. بص يا ولاد الحاجات دي مهمة جدا جدا جدا. It's very important. ممكن كمان تجي لنا في الكومبليت اللي هم البرايم نمبر، الكومن مالتيبل، الكومن فاكتور، smallest odd prime number مهمين جدا لازم نخلي بالنا منهم. The smallest prime number أصغر prime number عندنا هو 2. The smallest prime number عندنا هو مين؟ 2. طيب الكومن مالتيبل of all numbers، المالتيبل اللي ينفع لكل النمبرز هو الزيرو. الكومن مالتيبل عندنا هو مين؟ 0. طب the common factor، الكومن فاكتور عندنا هو ال1. common factor عندنا هو مين؟ number 1. اوكي. The smallest odd prime number، the smallest odd prime number أصغر odd prime number عندنا هو 3. طب مين هم البرايم نمبر يا مستر؟ هم 2 3 5 7 11 13 17 and so on. طيب في مين تاني؟ كان في عندنا الكومبوزيت نمبر. قلنا الكومبوزيت نمبر اللي هم مش برايم زي 4 زي ال 8 زي 10. اوكي ليه يا مستر سميناهم كومبوزيت؟ عشان النمبرز ديت has more than 2 factors. يبقى ارجع تاني وافتكر يعني ايه برايم ويعني ايه كومبوزيت. البرايم has only 2 factors. البرايم has only a 2 factor. prime has only a 2 factor. But the composite number has more than 2 factors. يعني ايه more than 2 factors؟ زي number 8 عندها 1 by 8 وعندها 2 by 4 فطلع عندها 4 factors فسميناها composite. لكن ال 2 في عندها بس 1 by 2 عندها بس 2 factors. وما ننساش ان ال 1 is not prime and not composite. ال 1 is not prime and not composite ولا مع دولت ولا مع الفريق التاني. اوكي يا رب يكون كتبنا النوتس دي كويس عندنا. طيب الايفن نمبر اللي هم تيبل 2 اللي هو 0 2 4 6 8 والاود نمبرز اللي هم 1 و 3 و 5 و 7 اللي هم مش تبع تيبل 2. مهم جدا النوتس دي يا اولاد خلي بالكم منها. The next يلا بينا نفتكر المultiply والبلس. How can we do it?
معانا 87 by 6. نعملهم ازاي يا مستر؟ We can do it by using more than one method. اتعلمنا الديستريبيوتيف وتعلمنا الستاندرد الجوريثم، ممكن بالموديل اللي هو الاريا موديل، ممكن بالبارشل. الطريقه اللي تريحك طبعا قال لك فايند او سولف وسكت، فاختار الطريقه اللي تحبها. فلو حبينا نعمل 87 by 6 ممكن نعملها بالبار موديل. ادي 87 وادي ال 6 معانا اهي، ويلا بينا نعمل المالتيبلاي. فنقول الاول 6 باي 80 ادي 0، 6 باي 8 48، وبعدين 6 باي 7 42، واللي طلع معايا منهم اعمل لهم A بلس. So it's 2. 4 plus 8 equals 12. 2 carry up 1. 1 and 4 becomes 5. So the answer will be 522. The next one تعالى دي نحلها بطريقة الستاندرد. ادي 762 by 3. دايما لما تيجي تعمل multiply under each other put the big numbers up. Then start to make 3 by 2, 3 by 6, 3 by 7. 3 by 2 equals 6. 3 by 6 equals 18. 8 carry up 1. Then 3 by 7, 21, and 1, 22. The next 5 by 4116. يبقى دي 4116 by 5. ويلا بينا نعمل لهم multiply. 5 by 6 equals 30. 0 carry up 3. خلي بالك الكاري بتخليه معاك لغاية لما تخلص اللي بعده. 5 by 1 equals 5 and 3 becomes 8. Then 5 by 1 equals 5 and 5 by 4 equals 20. The last one يلا بينا نعمل البلس، وما تنساش وانت بتعمله put ones under ones, tens under tens, 100 under 100, 1000 under 1000, 10,000 under 10,000. Then start to make plus. We start from the right. 3 plus 8 equals 11. 1 carry up 1. 1 and 6 is 7. And 9 16. 6 carry up 1. 1 and 4 5 plus 0 equals 5. 1 plus 6 equals 7. And 2 plus 4 equals 6. وبكده نكون يا أصحابي خلصنا الريفيجن بتاعنا. إن شاء الله ربنا يوفقكم كلكم في الإكزام. كل ما بتحل كتير في الماث كل ما هتبقى شاطر. خلي دي دايما رول في حياتك. عاوز تبقى شاطر في الماث حل كتير. كل ما تحل كويستشن كتير إن شاء الله ربنا يوفقك وتجيب الفول مارك. أشوفكم على خير إن شاء الله in the new video. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.